اللهم اهدنا من النار يا مقيم. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله
الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. اللهم اجعلنا من الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أفلا يعلم إذا بُصِرَ ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والغرور سبحان الملك الحق لا إله إلا هو اللهم زدنا من النار. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ويل لكل همزة لمزة الذي جمع مالا وعدده يحسب أن ماله أخلده كلا لينبذن في الحطمة وما أدراك ما الحطمة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة إنها عليهم مؤصدة في عمد ممددة. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي يطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
تنزل الملك والملكوت سبحانك هيبة القدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا إله إلا هو سبوح القدوس ربنا الله يا مجيد يا مجيد الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت سبحان الملك الحي الذي لا إله إلا هو السبوح القدوس ربنا وربنا الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أنت السلام ومنك السلام تبارك ربنا وتعاليت يا ذو الجلال والإكرام. اللهم تقبل صلاة العشاء بنبي صلى الله عليه وسلم صلى الله تعالى على خير محمد. صلاة الوتر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. मैं इंतहाई मशहूर हाँ दोस्तों का जेरे तशरीफ लेना सारे खत्म शरीफ के अंदर उन्होंने अल्लाह से आमन को महफिल के अंदर शिरकत और दुआ के अंदर शिरकत तरावी के अंदर शिरकत अल्लाह से कबूल फरमावे उन्होंने तमाम परेशानियाँ दूर फरमावे। मेरी तरफों सबको
دوست احباب جڑے تراوی پڑھن والے ہیں یا نہیں پڑھن والے تشریف کے اندر ختم قرآن پاک اللہ سے سعادت بخشی ہے. سب تو وڈی خوشی آتی ہے کہ قرآن پاک سنا، سب تو وڈی خوشی ہوتی ہے. الحمدللہ الحمد تو گن کے بناس تک بزرگاں سنے اور یہ فقیر کو اللہ سے ہمت دیتی ہے، طاقت دیتی ہے، یہ قرآن پاک سنا ہے. اللہ سے ساکو تہ دل نال خلوص قلب دے نال بغیر کہیں ریاکاری دے اللہ سے ساکو میں جب تک زندگی بخشی ہے قرآن پاک سنن تے سناون دی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ وبارک وسلم. باری تعالی آقا علیہ السلام دے واسطہ جلیلہ نال پورا مہینہ قرآن عظیم فرقان مجید دی بس صورت تراوی تلاوت کیتی ہے، نماز تراوی ادا کیتی ہے. باری تعالی اپنی مقدس عظیم بارگاہ دے اندر قبول فرما. پورے مہینے دے اندر جتنا سارے نیکیاں ہیں تلاوت دی صورت دے اندر ہیں یا نماز دی صورت دے اندر ہیں یا تسبیح و تحلیل دی صورت دے اندر ہیں یا سحری و افطاری دی صورت دے اندر ہیں یا روزے دی صورت دے اندر ہیں، اور جرا اساں لنگر شریف دا انتظام کیتے سارے بھائی ڈاکٹر صاحب اور انہوں دے والد صاحب افطاری دا بھی انتظام کیتے اور ہون بھی لنگر شریف دا انتظام کیتے. سارے بھائی شفاعت صاحب اور انہاں بھی مٹھائی دا انتظام کیتے، اور جنہ دوست احباباں قرآن عظیم فرقان مجید کی خدمت کیتی ہے، اے اللہ یہ تمام سارے نیکیاں کو اپنی بارگاہ دے اندر شرف قبولیت عطا فرما. آقا علیہ السلام دے واسطہ ہے جلیلہ نال من جملہ ثواب اساں بطور تحفہ بطور ہدیتاً نبی علیہ السلام دی روح طاہرہ طیبہ مزکہ مبرہ کو پیش کرنے قبول فرما. بواسطہ آقا علیہ السلام اندر سباب حضرت آدم علیہ السلام تو رکھ عیسیٰ علیہ السلام تک کل پیغمبران خدا دی ارواحاں مبارک روحوں کو ثواب پہنچنے قبول فرما. بواسطہ آقا علیہ السلام سیدنا حضرت آدم علیہ السلام تو رکھ ویلے تک جتنے مومن و مرد مومن عورتیں بچے بچیاں یہ دنیا تو پردہ کر کے تمام دی عیسیٰ علیہ السلام کرنے قبول فرما. بالخصوصی مہینے دے اندر جنہ دا وصال تھے ماہ رمضان المبارک دے اندر مرد عورتیں بچے بچیاں انہوں دی عیسیٰ علیہ السلام کرنے قبول فرما. بالخصوص سارے فلسطین بھائی ساڈیاں بہناں ساڈے بیٹیاں معصوم بچے جنہ شہادتاں نوش کیتے انہوں دی عیسیٰ علیہ السلام کرنے قبول فرما. ایران دے اندر جو جنگ مسلح تے ان اندر جنہ شہادت نوش کیتی ہے انہوں دے درجات بلند فرما، انہوں کو ثواب پہنچنے قبول فرما. سیدنا حضرت آدم علیہ السلام تو رکھ کے میرے تک جتنے مومن و مرد مومن عورتیں بچے بچیاں اس دنیا تو پردہ کر کے تمام دی عیسیٰ علیہ السلام کرنے قبول فرما. آقا علیہ السلام دے واسطہ جلیلہ نال سارے گناہوں کی مغفرت فرما، سارے والدین دے گناہوں کی مغفرت فرما، حضور دی امت کی بخشش فرما. کل بیمارہ کو شفاء کامل عاجل عطا فرما، جو پریشان حال ہیں انہوں نے پریشانی کو دور فرما. بے روزگاروں کو رزق حلال نصیب فرما، بے سہارا کو سہارا عطا فرما. جو مبتلا قرض ان قرض کو نجات و خلاصی عطا فرما. سارے خستہ حالتہ نہیں تو رحم و کرم فرما. سارے ٹوٹے پھروٹے باتوں کو اپنی مقدس عظیم بارگاہ دے اندر قبول فرما. باری تعالیٰ کا علیہ السلام دے واسطہ جلیلہ نال جنہ دوست احباباں ختم قرآن دے اندر حصہ ملائے لنگر دی صورت دے اندر اور جیری صورت دے اندر بھی حصہ ملائے شرکت کی تھی انہوں نے تمام پریشانیاں دور فرما، انہوں نے ظاہری باطنی رکاوٹوں کو دور فرما. آفات اسمانیہ باردیہ کو محفوظ فرما. اے باری تعالیٰ کا علیہ السلام دے توفیق جائز مقاصد جیرے کو پورے فرما، پریشانیاں دور فرما. جیرے بے اولاد انہوں کو صالح اولاد عطا فرما. دل دے اندر ارادہ کر کے نیت کر کے اللہ سیاں انہاں دے ارادے کو پورا فرما. جیرے دوست احباب
اعتکاف دے اندر ہے اور خواتین چ ساڈیاں بھیڑی ساڈیاں ماواں خواتین اعتکاف دے اندر ہیں، اے اللہ انہاں دی عبادتوں کو قبول فرما، ریاکاری کو بچا، زیادہ تو زیادہ کثرت نال ساکو عبادت کرن دی توفیق عطا فرما، اے باری تعالیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دے نقش قدم دے چلن دی توفیق عطا فرما۔ بالخصوص سارے بزرگ چاچا مشتاق صاحب معذور ہون دے باوجود پورا مہینہ پورا قرآن پاک سنے، اللہ انہاں کو صحت کلی عطا فرما، جیویں انہاں دا جذبہ ہے مزید انہاں کو جذبہ عطا فرما۔ باقی سارے دوست احباب سارے بزرگ جنہاں بڑے تجہد دے نال پورا مہینہ نماز تراویح پڑھیے سنے سنائے بغیر کہیں تھکاوٹ انہاں چیزاں دے محسوس تھی بن دے، اللہ سیاں انہاں دے حاضر قبول فرما۔ چھوٹے چھوٹے بچے ہی تراویح پڑھانا ہیں، اللہ سیاں انہاں دے حاضر کو قبول فرما۔ جنہاں زیادہ پڑھیں جنہاں تھوڑا پڑھیں، جڑے ایک نمار ہیں جڑے دو نمار ہیں جڑے آج ہیں، اے باری تعالیٰ اپنی بارگاہ دے اندر سارے دی حاضری قبول فرما، سارے دی حاضری قبول فرما، سارے دی حاضری قبول فرما۔ اے باری تعالیٰ اسہی وقت نفس و نفسی دے عالم دے اندر مبتلا ہے، نفس دی خواہشات و پیروی دے اندر ہے، اے اللہ سکو اپنی پیروی کرن دی توفیق عطا فرما، اپنے یار دی تابعداری کرن دی توفیق عطا فرما، تعلیم دین دے فروغ دیون دی توفیق عطا فرما، راہ دلہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام دے توسط نال سکو زیادہ تو زیادہ خدمت دین عطا فرما، دین دی خدمت کرن دی توفیق عطا فرما۔ جتھاں جتھاں طالب علم تعلیم حاصل کرے دے بن انہاں کو کامرانی اور کامیابی عطا فرما۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ بہ کے لنگر شریف خاص و تسلی نال باندھ رہے۔ پچھلی لائن دے نا یہ سیدھی لائن بڑھا ہوا تھا سارے جی میں بانے ہیں دسترخوان دے ہوتے ہیں لنگر شریف وسیع ہے، رج کے کھا کے بھی اس لنگر